أسعد الله مساءكم خيرا وشعرا. نلتقي الليلة هنا في هذه اللوحة الثقافية بتوقيع ديوان سر الحضر للشاعر راضي مشالح. إن هذا التجمع الأدبي والحضور النوعي يدل على أن الأدب ما زال بألف خير، وأن وشائج القربى ما بين الشاعر والجمهور قوية ومتماسكة. الشعر أيها الأحبة كالحرية وكالحب، هو المساحة الضوئية التي تضيء أرواحنا وتعيد إلينا النشوة والبهجة والأمل، يعيدنا تارة على جسر من الضوء والحنين إلى وهاد الذاكرة، فنستحضر أشياءنا الجميلة التي تراكم عليها غبار الأيام، وتارة يأخذنا إلى رحاب الزمن الآتي فنتجول في حدائقه الغناء. حين يجتاحنا الشعر ويتوغل عميقا في نفوسنا يرمم ما هدمته الأيام، ويحول عتمة الركام إلى نهار. الشعر وسائر الفنون الراقية كما الصلاة، وقد ورد في أمهات الكتب أن القدامى كانوا يرفعون صلواتهم إلى آلهتهم شعرا، والصلاة عندما تكون شفافة ونابعة من عمق الوجدان تصبح شعرا. فما أجمل أن ندردش شعرا وإبداعا مع المبدع العظيم لنقترب أكثر من ملكوته ونبني معه صداقة من نور. أيها الأحبة، إن اللغة هي الفضاءات الواسعة التي يمتلكها الشاعر، يحلق ويجوب بأرجائها ويأخذنا على متن قصائده كركاب للمخيلة إلى عالمه الرحب، لننعم بالحرية التي تتوق إليها النفوس المحررة من الأصفار، كتوق العصافير والفراشات إلى زرقة السماء. كم نحن بحاجة في هذا الزمن الصعب إلى إعلاء شأن الكلمة المثقفة التي تغذي إنسانية الإنسان، ليتذكر في كل صباح ومساء أنه إنسان. قال الشاعر: رضيت من الحياة ببيت شعر وأترك كل ما فيها لغيري. إن بيتا من الشعر قد يكون أحيانا الملاذ الآمن لكل منا عندما يتجاذبنا مد الحياة وجزرها، أو عندما تكسر أرواحنا الأحداث فنستوطن بيتا أو قصيدة. راضي مشالح ابن هذه الأرض نبت هنا في هذا الكيان السماوي الدالية التي وصفتها مرة أنها كأختها التوأم عسفية، أيقونة صيغت من زمرد ونرجس وأريج. نما وتجول في رحابها بين الصنوبر والياسمين والنعناع والزيزفون، فصار أريجا شاعريا كرمليا بامتياز. أصدر 3 دواوين، الأول نيسان سنة 1980، والثاني حفنة غزل سنة 2000، والثالث سر الحضر، الديوان الذي نحن بصدده الآن. قال الشاعر: مثل البشر للشعر في يسوع، مثل البشر للشعر في يسوع، من هاي لازم ينصلب مفجوع ويكون قده ما حدا موجوع، مفجوع تيكون شاعر ما حدا قده. يولد الإبداع من رحم المعاناة، مشى راضي على جمر الفجيعة، على جروحاته النازفة حاملا الوجع والدموع، وهو يبحث عن فلذتين من فلذ كبده استقلا سفينة الترحال وأبحرا في خضم بحر دامس إلى رقاد لا عودة منه ولا لقاء. وما زال ينتظرهما على قارعة التمني والحنين
صقلت المعاناة موهبته فصارت حروفه تتكلم وقصائده تشدو وحبره يضيء. أيها الأحبة، أعترف أمامكم أن الاقتراب من مجال قامات أدبية باسطة ومشعة هو كاقتراب الفراشة من ضوء السراج، فاغفروا لي ارتباكي وتلعثمي. أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سأل الغواص عن صرفاتي؟ غني كاللغة العربية بأدبه بإبداعه وبمعرفته الواسعة الشاعر والصحافي القدير الأستاذ مرزوق حلبي يحدثنا عن ديوان سر الحبر. تفضل مرزوق. السام وغمست قلبك في الحياة وصرتها لحنا صداه وصوته الإلهام. لشعره نكهة مميزة، لغته الرصينة والسلسة تدهشنا، يطيب لنا سماعه وهو يعزف شعرا، إلقاؤه يجعلنا ننتشي طربا. الشاعر زياد شهيد. قصيدة. سر المجموعة الشعرية للشاعر الصديق راضي مشيلح سر الحبا يكمن في استحواذ القصائد على ذائقة وروح القارئ وأسره واقتناصه منذ القصيدة الأولى، وكأن الشاعر قد اقتطع أجزاء من روحه وكالصائغ المائر صبها في بوتقة وصهرها بالفكر والشعور لتخرج قصيدة مطلية بفضة التكامل متألقة في فرادتها. سأسميك يا صديقي راضي ساعي القصيدة، فأنت تملك صوتا شعريا مغايرا وقصيدتك متطورة شأنها شأن قصيدة التفعيلة، وهذه الميزة يفتقر إليها بأغلبيته شعرنا المحكي في هذه البلاد. سأسميك يا صديقي ساعي القصيدة إذ إنك تجيد توزيع رسائلك الشعرية وإلقاءها في العناوين الصائبة والماثلة في قلوبنا وأحاسيسنا. ولا بد لي في هذه المناسبة إلى أن أبوح بسر، فقد كنت في الماضي البعيد أشعر بقليل من المودة والتوهج تجاه الشعر المحكي، وذلك لعدة أسباب لا مجال لذكرها، ولكن بعد اطلاعي على الكثير من نتاج شعرائنا الكرمليين أمثال الصديق الشاعر يوسف فخر الدين والشاعر نجدي حطوم والشاعر راضي مشيلح والشاعر توفيق حلبي والشاعر فؤاد وهبي، شعرت كم كنت مخطئا في تقييمي للشعر المحكي، وأصبحت من الذين يودون هذا الشعر. مجموعة سر الحبا بغلافها الأليف للرسام المتألق صالح القرى هي باللغة المحكية أو العامية، ولكنها تستصرخ وتستقرئ باللغة الفصحى كل هموم ومشاكل الإنسان في عالمنا، فهي فصيحة في قلقها عندما تتحدث عن الإنسان، وفصيحة في إدراكها عندما تتحدث عن الفرح، وفصيحة في صدقها عندما تتحدث عن الحزن وعن الموت وعن الحرب وعن الطبيعة. بكل اللغات المحكية والفصحى نبارك للشاعر الصديق راضي هذا الإصدار الجميل، ونتمنى له دوام الإبداع جهرا لا سرا. أي ربيع فصيح وأي ضمير صريح ترش علينا الفصول، أقول وماذا أقول أصارع خوف الليالي وترخى علي السدود.